هلو هلو، السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ عملنا مع بعض من فترة قليلة خالص عجينة الباستا او عجينة المكرونة الايطالي، ووعدتكم ان كل فترة هنعمل منها نوع. تعالوا نعمل مع بعض النهاردة الفوتوتشيني بالوايت صوص، حاجة كده وهمية وتحفة لأصحاب المزاج العالي. تعالوا نعمل مع بعض، نشوف هنفردها ازاي ونقطعها ازاي، ولو ما عندناش المكنة دي نقدر نقطعها ازاي، او نفردها ازاي ونقطعها ازاي بايدينا عادي، مفيش مشكلة. وهنعملها مع بعض بعد كده ان شاء الله من غير مكنة. يعني المرة دي عملناها بالمكنة، المرة الجاية هنعملها من غير مكنة ان شاء الله. هنا طبعا انا زي ما قلت لكم في الفيديو اللي احنا عملنا فيه العجينة، ان كانت العجينة البيضة معايا طريت شوية، وهنشوف الحل بتاعها. هنا طبعا انا زودت لها دي اثناء الفرد، وهبتدي افردها زي ما انتم شايفين كده في المكنة بتاعة المكرونة. طبعا المكنة دي فيها مستويات، انا ببتدي باوسع مستوى، وبعد كده بضيق خطوة بخطوة لحد لما اوصل لسمك العجينة اللي انا عايزاه، وهكذا نكمل في باقي العجينة. طيب انا ما عنديش المكنة دي، زي ما قلت لكم هنعجنها هنفردها بعد كده ان شاء الله على ايدينا، وهوريكم ازاي تقطعوها. وانا اقدر دلوقتي اقول لكم هتاخدوا قطعة من العجينة وهتفردوها كويس جدا بسمك يعني 3-4 مللي، وتخليها مستطيلة معاكي. وبعد كده وطبعا هتفرديها بالدقيق، وبعد كده هتلفيها معاكي وتقطعيها بالعرض اللي انت عايزاه والطول اللي انت عايزاه برضه. وتقدري لما هتشوفيني دلوقتي وانا بقطعها في المكنه بتاعه المكرونه، تقدري تحددي انت هتعملي ايه. طب انا بوريكم هنا ايه، بوريكم العجينه ازاي وانا بفردها في المكنه ما اتفردتش بسهوله واتقطعت معايا، يعني بقت شكلها مش ألطف حاجة، بقت مش عجينة انسيابية معايا. فطبعا لميتها هفضل ألمها زي ما انتم شايفين كده، وأفردها في المكنة لحد لما ألاقيها بقت ملمسها ناعم معايا زي باقي العجين التانية أو باقي الألوان التانية اللي معانا. هنا خلاص بقت يعني تمام، أو لأ لسه كمان مرة زي ما انتم شايفين كده، يعني لسه محتاجة كمان خدمة أكتر. دي ممكن تصادف وتبقى معاكي برضو وانتي بتفرديها على ايدك وبتقطعيها على ايدك. في الحالة دي هتعجنيها كويس جدا. ليه المشكلة دي قابلتني؟ النوع ده اللون دوت انا ما خدمتهوش في العجن كويس، فقابلتني المشكلة دي. وكويس ان هي قابلتني كده المشكلة دي عشان تشوفوا امتى نعالجها ونعالجها ازاي. احنا هنا خلاص كنا وصلنا للسمك اللي احنا عايزينه، هنبتدي بقى نقطعها شرايح زي ما انتم شايفين، او شرايط للمكرونه الفوتوتشيني. طبعا زي ما انتم شايفين المكنه فيها يعني تقدري تقطعي المكرونه سباكيتي معاكي كمان. زي ما انتم شايفين احنا كده خلاص خلصنا كل الالوان تقريبا. وطبعا لازم يكون دقيق فيها زيادة شوية عشان ما تلزقش معاكي. انتي في الخطوة دي تقدري تدخليها الفرن على درجة حرارة 110 وتنشفيها معاكي وتبقى زيها زي المكرونات اللي بتجيبيها من بره بالظبط. وهنعملها مع بعض ان شاء الله في انواع تانية بعد كده. وممكن تسويها على كده، يعني انتي بقى ايه هتسويها على كده، بس هتاخد معاكي مش اقل من دقيقتين في المية المغلية، وهتشوفي بعد شوية. زي ما شايفين احنا عملنا الالوان اللي احنا استخدمناها مع بعض. احب افكركم بالالوان: اللون الاحمر استخدمت له البنجر، اللون الاخضر استخدمت له السبانخ، اللون الاصفر استخدمت له الكركم او الكركم، يعني انا استخدمت له الكركم. وفي ممكن تستخدمي له ايه اللون الاصفر التاني ده اسمه ايه، اسمه تاه من بالي دلوقتي. واللون الابيض عادي ما اضفتش ليه اي الوان تانية. هنا غلينا الميه وضفنا ليها ملح
وضفنا ليها معلقة من الزيت، وابتدينا بعد ما غليت هنضيف المكرونة بتاعتنا بألوانها الجميلة دي، يا دوب دقيقتين بالظبط وأقل من دقيقتين كمان يا دوب. يعني عايزة أقولك إنها ممكن ما تغليش معاكي، انتي احسبي لها دقيقتين حتى لو ما غليتش معاكي، وهتبتدي تصفيها. وهنشوف بعد كده هنعمل مع بعض الطريقة بتاعت طبق الفوتوتشيني ده ازاي. معايا هنا البهارات، اعشاب عطرية، روزماري وزعتر. عندك فريش تمام استخدميه، ما عندكيش فريش انا ما كانش عندي استخدمت الزعتر والروزماري الجاف. ومعانا زنجبيل لو فريش تمام برضو، لو مش فريش هتستخدمي البودر مع قرفة بودر. ومعاكي مكعب مرق الدجاج وملح. هنبتدي نحط في الحلة بتاعتنا او الهوك بتاعنا قطعة من الزبدة او السمنة البلدي مع معلقة من الزيت الذرة. ومجرد ما يعني يسخنوا كويس جدا او يتقدحوا كويس جدا، هتضيفي الفراخ اللي احنا غسلناها كويس جدا، صدور فراخ متقطعة شرايح زي شرايح الشاورما. وهبتدي اديها صدمة في المادة الدهنية بتاعتي، واقلبها كويس جدا بعد ما تاخد صدمة، بحيث انها ما تنزلش الجوس اللي فيها. وطبعا اكون مجهزة عندي على جنب المشروم، سواء بقى مشروم فريش هتغسليه غسلة سريعة وتنشفيه وتقطعيه شرايح، او المشروم المعلب هتفتحيه وتغسليه تشطفيه شطفة كويسة جدا وتنشفيه وتبتدي تضيفيه على الفراخ بتاعتك زي ما تشوفي بعد شوية. طبعا الأطباق المكرونة الإيطالي دي لها محبينها ولها عشاقها. احنا هنا بعد ما ادينا الفراخ صدمة هنبتدي نضيف المشروم بتاعنا، نديله تشويحة سريعة جدا، وهنبتدي نضيف البهارات بتاعتنا. معانا لتر حليب هنضيفه بعد ما هنضيف طبعا البهارات بتاعتنا. وهنضيف الاول قبل لتر الحليب 100 ملي من كريمة الطهي. احنا هنا بنضيف كريمة الطهي، وهنبتدي بعد كده نقلب تقليبة سريعة ونحط الحليب بتاعنا لتر حليب يغلي غلوة، وبعد كده نحط على طول المكرونة بتاعتنا يا دوب تغلي غلوة ونقدمها على طول. يفضل الطبق ده يتقدم على طول، يعني انتي حتى لو حاسه ان انت لسه شويه مش هتطلعي الطبق على طول بتاعك او المكرونه بتاعتك، ما تضيفيش المكرونه على الوايت صوص الا اثناء التقديم، لان طبعا لو ركنتيها معاكي شويه هتلاقي المكرونه بتاعتك خلاص شربت الوايت صوص كله ونشفت معاكي. ده للي بيحب الطبق ده جوسي وفيه الكريمه تبقى تحبي تشربيها بالمعلقه. يعني في ناس بتحب تاكل تبقى الوايت صوص مش ظاهر قوي، ده طبعا ليكي مطلق الحريه فيه. يا دوب غلوه واحده بس، وبعد كده نقدم على طول الطبق بتاعنا زي ما هتشوفوا بعد شويه. الطبق بسيط وسهل جدا، ولكن اسعاره صعبه جدا في المطاعم. المكرونة دي سعرها يعني حاجة كده، يعني سعر خزعبلي وفوق السحاب دلوقتي أكيد. يعني أنا طبعا يعني بطلت أشتريها من زمان، أنا بعملها في البيت، لأن يعني عايزة أقول لكم إنه من سنتين كان الكيس بتاعها حوالي 300 جرام أو 250 جرام، كان ممكن يعدي ال 35 جنيه ولا 40 جنيه. طبعا ما تأكلش فرد واحد، و75 جنيه كمان، واسعار كده على حسب الشركه اللي عامله المنتج. يعني الف هنا وشفا على قلوبكم، ويا رب الطبق يعجبكم والوصفه دي تعجبكم، جربوها ومش هتندموا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.